الكفاية حين نضجت. والصلاة والسلام على النبي الأمي الذي قال: من تشبه بقوم فهو منهم، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا صادقين إيمانا واعتقادا. أما بعد، فالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم يقول بصورة واضحة ملموسة: من تشبه بقوم فهو منهم. وليس الاحتفال المؤقت. والسادة الأجلاء، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية مختصرة حول موضوع التشبه بالكفار. فالرجاء منكم جميعا أن تسكتوا واعملوا بالأمور التي ستديركم. إخواني بالله، إن الله تعالى جعل الإيمان بالله أفضل كل شيء في العالم، وجعل الكفر بالله أبغض من كل شيء. لذلك الرجال الذين آمنوا وعملوا الصالحات هم الذين يحبهم الله تعالى ويدخلهم في جنات تجري من تحتها الأنهار. والذين كفروا بالله وارتكبوا كثيرا من الذنوب والمعاصي هم الذين سيعاقبهم الله الجليل الغفار في الدنيا والآخرة، وهم شر البرية، وهم أشرار خلق الله تعالى. لذلك ورد في القرآن الكريم الذي لا ريب فيه: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. هذه الآية الكريمة تدل بالإطلاق على أن المسلمين الصادقين هم خير البرية وخير الخلق الذي يوجد في العالم. وعكس ذلك، إن الذين كفروا بالله ومرقوا من أمور الدين وهم شر البرية وشرار خلق الله تعالى. فكيف يناسب للمسلمين الصادقين أن يتشبهوا بالكفار الفجار الكاذبين؟ فكيف يناسب للذين أسلموا واتقوا أن يمشوا بشتى الذين كفروا من اليهود والنصارى والمجوس الذين سيدخلون نار جهنم خالدين فيها أبدا. والأحاديث النبوية الشريفة أيضا تهدي إلى هذا الصراط الصحيح الذي اختاره القرآن وتوفاه الكتاب القديم. فقد جاءت قصة في الحديث النبوي: كان النبي صلى الله عليه وسلم جالسا في مجلس، فمر أحد بالنبي صلى الله عليه وسلم فتساءل النبي الأعظم: ما رأيك في هذا؟ فقال رجل من أشراف الناس: هذا والله ولي إن خطر أن ينكح وإن شفع أن يشفع. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم مر رجل آخر فقال له النبي المعظم صلى الله عليه وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال: يا رسول الله، هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا علي إن خطب ألا ينكح وإن شفع ألا يشفع وإن قال ألا يسمع له القول. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير من الأرض مثل ذلك. هذا الحديث قد نقله الإمام محمد بن إسماعيل البخاري في كتابه الذي أصح الكتب بعد كتاب الله. أصدقائي، هذا الحديث النبوي دليل واضح وبرهان قاطع على فضل المسلم على البر الفاجر. هذا الحديث يدل على علو مقام المسلم الصالح ورفع درجته عند الله تعالى وعند الناس هم الآخرون. إنما ظهرت هذه الحقيقة أمام الرجال العقلاء والناس كافة، فلا يلائم أن يأتي رجل من الناس يثبت بالأمر السليم والفهم المستقيم أن يتبع خطوات الأنفاق والفجار ويمشي مشية الرجال المغضوب عليهم والضالين من الصراط. ألا تعلمون
أن دول العالم تحدد لباسا خاصا وزجا مستقلا للمدنيين والعسكريين. عندما يخرج العسكريون من معاقلهم ومعسكراتهم أمام مرسل الشاشة، كل من الرجال والنساء والبلدان الصغار والكبار يعلمون أنهم في العسكريين الذين عينوا العملية الخاصة. عندما يخرج أحد من المدنيين في زج أحد من العسكريين يلقى القبض عليه ويسجن، لأنه خالف القانون المدني والدستور العسكري. إنه تشبه بالعسكريين مع أنه من المدنيين. فعندما لا يجوز هذا العمل في مدننا ودولنا في فعالنا وأمورنا، فكيف تجوز هذه الأمور في ديننا وأخلاقنا وشيمنا وخصائصنا؟ فيا أيها المسلمون، توبوا إلى الله توبة نصوحا من الذنوب كلها بصورة عامة، ولا تشبهوا بأي قوم من أقوام العالم، لأنكم خير أمة أخرجت للناس، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، كما أعلن في القرآن الكريم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فصمموا العزم على أن تكونوا خير الناس بأقوالكم وأعمالكم وعبائدكم وخصائصكم وشمائلكم، واعملوا بالحديث: من تشبه بقوم فهو منهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. وبعد ذلك أدعو المساهمين